منذ القدم حاول البشر فهم طبيعة الزمن من الفلسفات القديمة التي رأته دورة لا تنتهي إلى النظريات التي تحاول تفسيره كقوة غير مرئية تتحكم في كل شيء حولنا. اليوم نجد أن الزمن يختزن الكثير من المفاهيم العلمية والفلسفية. في فيزياء الزمن يعتبر الزمن ليس مجرد أداة لقياس لحظات الحياة، بل عنصراً حيوياً يتداخل مع الفضاء والجاذبية والسرعة، حتى أنه يمكن أن يتقلص أو يتمدد حسب سرعة الحركة وموقعنا في الكون. كل دقيقة تمضي تثير أسئلة عميقة عن طبيعة الواقع. هل نحن حقاً أسرى للزمن، أم أن هناك طريقة ما للعيش خارج قيوده؟ وكل ثانية تحمل في طياتها أسراراً قد تكشف لنا عن مفاهيم جديدة لماهية الزمن. في هذا الشريط بحول الله سنسافر وإياكم في رحلة جديدة من التأمل والتدبر في هذا الملكوت العظيم من الإبداع والتناسق، رحلة تحاول الإجابة عن الكثير من الأسئلة حول فيزياء الزمن. فما هي طبيعة الزمن؟ وهل هو نسبي؟ وهل الزمن مجرد وهم؟ أم أنه بعد حقيقي يمكننا السفر عبره؟ مستعدون للسفر عبر الزمن وفك رموزه؟ تابعونا في رحلة استكشاف جديدة، حيث يكشف لنا العلم والفكر عن أبعاد الزمن التي لا نراها. تأملات فيزياء الزمن. في عالم الفيزياء يعد الزمن أحد أكبر الألغاز التي طالما شغلت العلماء والمفكرين على مر العصور. منذ أن بدأ الإنسان في محاولة فهم قوانين الكون، كان الزمن في قلب هذه المحاولات. فالزمن في مفهومه الظاهر يبدو بسيطاً، لكن إذا نظرنا إليه عن كثب نجد أنه يشكل أحد أكبر الألغاز في الكون. الزمن في حياتنا اليومية يبدو ثابتاً، يسير من الماضي إلى المستقبل بلا توقف، لكن في الواقع الزمن ليس بهذه البساطة. في القرن العشرين جاءت نظرية النسبية لإينشتاين لتحطم التصور التقليدي لمفهوم الزمن. وفقاً لنظرية النسبية الخاصة، الزمن ليس ثابتاً بل متغير، ويعتمد على السرعة والمكان. فكلما اقتربنا من سرعة الضوء، والتي تعتبر أكبر سرعة في الكون، يتباطأ الزمن بالنسبة لنا مقارنة بالآخرين، وهذا ما يعرف بتأثير تمدد الزمن. هذا يعني أن الزمن يمكن أن يمر بشكل أسرع أو أبطأ حسب سرعة الجسم أو قربه من مجالات الجاذبية القوية مثل الثقوب السوداء. بتعبير أبسط، الزمن يتغير بناء على سرعة الجسم المتحرك، أي أنه نسبي وليس ثابتاً. عفواً للمقاطعة، لدي سؤال محير. إذا كان الزمن نسبي، فلماذا الزمن في ساعة الحائط ثابت؟ مرحباً على الرحب والسعة. بالنسبة لسؤالك المنطقي، ساعة الحائط تعمل بناء على نظام ميكانيكي أو إلكتروني مضبوط على معيار زمني محدد، حيث يتم قياس الزمن بناء على تكرار ثابت لظواهر فيزيائية. الثبات الظاهري للزمن في حياتنا اليومية هو نتيجة لكوننا جميعاً نعيش في إطار مرجعي واحد تقريباً، وهو سطح الأرض، وبسرعة وجاذبية متقاربة، مما يجعل تأثيرات النسبية صغيرة جداً وغير محسوسة. بالنسبة لنا، الزمن يقاس بوسائل محددة: الساعات، الأيام، السنوات.
هذا الزمن ثابت لأننا جميعاً في نفس النظام المرجعي. نسبية الزمن لا تلغي قياسه الثابت، لكنها تكشف عن فروق تظهر فقط في ظروف استثنائية، كالسفر عبر الفضاء أو في كوكب آخر. أما نظرية النسبية العامة فقد أعطت تصوراً أعمق للزمن، فالزمن ليس مجرد أداة لقياس التغيرات في الكون، بل هو جزء من نسيج الزمكان الذي يتشابك مع المكان بشكل معقد ويتغير وفقاً للظروف. بل إن الزمن هو البعد الرابع في الكون بالإضافة إلى الأبعاد المكانية الثلاث. يقول ألبرت أينشتاين: الزمن هو شيء نسبي وليس ثابتاً كما يعتقد الناس. عندما نتحرك بسرعة كبيرة أو بالقرب من الجاذبية الكبيرة يتباطأ الزمن. إنه أكثر من مجرد قياس، إنه جزء من نسيج الكون. في فهمنا التقليدي للكون، عادة ما نتصور المكان باعتباره يتكون من 3 أبعاد: الطول، العرض، والارتفاع. هذه الأبعاد الثلاثة تحدد مكان أي جسم في الكون، لكن ماذا عن الزمن؟ كيف يرتبط بالمساحة؟ هنا يأتي دور النظرية النسبية لأينشتاين التي قدمت لنا فكرة الأبعاد الأربعة. لنفترض أنك تريد تحديد موقع نقطة في الكون. في عالمنا اليومي قد نقول أن هذه النقطة تقع عند إحداثيات معينة في الفضاء مثل X، Y، Z. ولكن في الكون الذي نعيش فيه، هذه النقطة لا تتحدد فقط بمكانها في الفضاء، بل تتحدد أيضاً بالزمان، أي متى كانت هذه النقطة في ذلك المكان. وبالتالي الموقع الكامل لأي جسم في الكون يتم تحديده بواسطة 4 إحداثيات، 3 منها تمثل الموقع المكاني X، Y، Z، والرابعة تمثل الزمن T. عند التفكير في الكون لا ينبغي أن نرى الزمان والمكان كأشياء منفصلة، بل الزمان هو البعد الرابع الذي يتناغم مع الأبعاد المكانية الثلاثة ليشكل الزمكان. هذا المزيج من الأبعاد الأربعة يحدد كيفية تصرف الأشياء في الكون وكيفية تأثير الحركة والجاذبية على الزمن والمكان. لذا إذا كنت تفكر في الحركة عبر الكون، فإنك تتحرك عبر الزمان والمكان معاً، ليس فقط في الفضاء ولكن أيضاً عبر الزمن. على الرغم من أن نظرية النسبية قد قدمت أدلة على أن الزمن ليس مطلقاً، فإن هذه الفكرة ما زالت تثير تساؤلات كثيرة. فهل الزمن حقاً يتوقف أو يتباطأ مع الحركة؟ كيف يمكن لمفهوم الزمن أن يكون مشوشاً بهذه الطريقة؟ وهل يعني هذا أن السفر عبر الزمن ليس خيالاً علمياً، بل حقيقة قابلة للتحقق؟ من جهة أخرى، النظرية الكمومية أو ميكانيكا الكم تطرح رؤية مختلفة للزمن، حيث ترى أن الزمن على مستوى الجسيمات دون الذرية لا يتبع نفس القوانين الفيزيائية التي جاءت بها نظرية النسبية. النظرية الكمومية قد تفتح أبواباً لفهم جديد حول كيفية عمل الزمن في هذا المستوى الصغير جداً. بعض علماء الكم يشيرون إلى أن الزمن على المستوى الجزيئي قد لا يكون خطياً، بل قد يكون مجرد بعد مرن يتصرف بطرق لا نفهمها تماماً. في العالم الكمومي قد نكون أمام فهم جديد، حيث يصبح الزمن أكثر مرونة أو ربما مجرد وهم. يقول كارلو روفيلي في معرض حديثه عن الزمن في ميكانيكا الكم: الزمن في ميكانيكا الكم لا يتصرف كما نعتقد.
قد يكون الزمن كما نعرفه مجرد وهم أو بناء فكري لتسهيل تعاملنا مع الكون. على مستوى الجسيمات دون الذرية، الزمن قد لا يكون مستقراً أو خطياً. يعتقد بعض العلماء أن الزمن مجرد وهم، وربما ليس سوى مفهوم ذهني ابتكره الإنسان لفهم العالم، أو قد يكون أحد أبعاد الكون التي تنحني وتتشوه بطريقة تجعلنا نراه كما هو اليوم. الكون كما نفهمه اليوم بدأ من الانفجار العظيم قبل حوالي 13.8 مليار سنة، وهذا يمثل بداية الزمن. لكن هل سيظل الزمن مستمراً إلى الأبد؟ هذا ما تحاول بعض النظريات مثل الكون المتذبذب أو التوسع المستمر تفسيره. هل سنصل إلى نهاية زمنية عند الموت الحر للكون حيث يتجمد الزمن، أم أننا نعيش في دورة زمنية لا نهاية لها؟ على مستوى أعمق، هناك من يقول إن الزمن قد يكون دائرياً كما في بعض النماذج الكونية مثل الكون الدوري، حيث يعود الكون إلى حالته الأولى بعد دورات زمنية متعددة. هذه الأفكار تمثل محاولات لفهم الكون على مستوى أوسع. السفر عبر الزمن فكرة طالما كانت محط اهتمام الخيال العلمي والفلسفة، ولكن هل يمكن أن يكون هذا السفر ممكناً من منظور فيزيائي؟ في الواقع، هناك بعض النظريات العلمية التي تشير إلى أن السفر عبر الزمن قد يكون ممكناً في المستقبل، ولكن فقط إذا كانت الظروف مناسبة للغاية. من خلال نظرية النسبية لإينشتاين، تعرفنا على أن الزمن ليس ثابتاً بل نسبي، يمكن أن يتباطأ أو يتمدد بناءً على سرعة الحركة. فإذا كنت تسافر بسرعة قريبة من سرعة الضوء، سيبدو الوقت بالنسبة لك وكأنه يمر ببطء مقارنة بشخص ثابت في مكانه، وهي ظاهرة تمدد الزمن. من أجل توضيح الفكرة بشكل أكبر، نأخذ على سبيل المثال التجربة النظرية بارادوكس، أو ما يطلق عليه مفارقة التوأم. المفارقة تتعلق بتوأمين متطابقان في العمر، أحدهما يبقى على الأرض، التوأم الأرضي، بينما يسافر الآخر، التوأم الفضائي، في رحلة فضائية بسرعة قريبة من سرعة الضوء. يسافر التوأم الفضائي في مركبته الفضائية لعدة سنوات، ثم يعود إلى الأرض بعد فترة طويلة من الزمن بالنسبة للتوأم الأرضي. عندما يعود التوأم الفضائي، يكتشف أنه أصغر سناً من التوأم الذي بقي على الأرض. رغم أن التوأم الفضائي قد يعتقد أنه مر عليه نفس القدر من الوقت بسبب مروره عبر الزمن الخاص به، إلا أنه عندما يلتقي مع توأمه الأرضي مرة أخرى، سيكتشف أنه تمدد الزمن بالنسبة له، أي أن الوقت مر ببطء أكثر بالنسبة له، مقارنة بتوأمه الذي ظل ثابتاً على الأرض. مفارقة التوأم تشرح لنا كيف أن الزمن ليس ثابتاً كما نعتقد، بل يمكن أن يتأثر بالسرعة وفقاً للنسبية الخاصة لأينشتاين، أي أن تمدد الزمن أو السفر إلى المستقبل ممكن من الناحية النظرية والرياضية، وهو ما تعبر عنه المعادلة الرياضية كالتالي: أما السفر إلى الماضي فهو أكثر تعقيداً ويثير الكثير من التساؤلات والاحتمالات. نظرية النسبية العامة تشير إلى أن الجاذبية يمكن أن تشوه الزمكان، مما يفتح الباب أمام إمكانيات مثيرة للسفر عبر الزمن.
إحدى هذه الإمكانيات هي الثقوب السوداء. الثقوب السوداء هي مناطق في الفضاء حيث الجاذبية تكون قوية جداً لدرجة أنها لا تسمح لأي شيء بالهروب منها حتى الضوء. لكن المثير في الثقوب السوداء هو التواء الزمكان الذي يحدث بالقرب منها. إحدى الأفكار المطروحة هي أن السفر عبر الزمن إلى الماضي قد يحدث إذا تمكنا من الوصول إلى حدود الجاذبية القصوى للثقب الأسود، حيث ينحني الزمان والمكان بشكل لا يمكننا تصوره، مما يسمح بالانتقال إلى نقطة في الماضي. ولكن هناك تحديات هائلة تتعلق بالظروف المحيطة بالثقب الأسود، مثل قوة الجاذبية الشديدة التي قد تمزق أي جسم يصل إلى هذه النقطة. أحد أروع المفاهيم التي تم طرحها في نظرية السفر عبر الزمن هو الثقب الدودي، الذي يعتبر بمثابة نفق بين نقطتين مختلفتين في الزمكان. يفترض أن الثقوب الدودية هي أنفاق مختصرة بين نقطتين في الفضاء، ولكن إذا كانت هذه الثقوب تعمل في الزمن أيضاً، فإنها قد تسمح بالتنقل بين الأزمنة المختلفة. على سبيل المثال، إذا كنت تدخل الثقب الدودي من جانب المستقبل، فقد تخرج من الجانب الآخر في الماضي. لكن هذه الفكرة تظل محط جدل، لأن العلماء لا يستطيعون إثبات وجود هذه الثقوب بعد. يقول ستيفن هوكينج عن الثقوب السوداء والسفر عبر الزمن: إن السفر عبر الزمن إذا كان ممكناً قد يتطلب الثقب الأسود أو الثقب الدودي. يمكن للثقوب السوداء أن تغير الزمكان بحيث يصبح السفر عبر الزمن إلى الماضي أو المستقبل ممكناً، ولكن يجب أن يتم ذلك بحذر، إذ أن أي اختلال قد يؤدي إلى تدمير كلي للكون. الثقوب السوداء والثقوب الدودية توفر بعض الفرص النظرية للسفر عبر الزمن، ولكن في الوقت الحالي لا توجد أدوات أو تقنيات يمكنها تحويل هذه الأفكار إلى واقع. يقول روجر بنروز عن السفر عبر الزمن: السفر عبر الزمن إلى الماضي أمر مستحيل تماماً في نظرية النسبية العامة، لأن ذلك سيؤدي إلى نتائج غير منطقية. أما السفر إلى المستقبل فهو ممكن باستخدام مفاهيم النسبية والتوسع في سرعة الحركة أو قرب الأجسام من الحقول الجاذبية القوية. الزمن ليس مجرد مفهوم فيزيائي أو رياضي، بل هو تجربة حية تتداخل مع وعي الإنسان بطرق عميقة ومعقدة. نحن لا ندرك الزمن كحقيقة مستقلة عن وعينا، بل كعملية داخلية تنسج بين الماضي والحاضر والمستقبل. هذا الطرح يدعونا للتساؤل: هل الزمن هو حقيقة موضوعية أم مجرد وهم عقلي؟ يظهر البحث العلمي أن إدراك الزمن لدى الإنسان يتشكل في الدماغ، خصوصاً في المناطق المرتبطة بالذاكرة مثل الحصين، والتنبؤات المستقبلية مثل القشرة الأمامية. كما أظهرت دراسات مختلفة باستخدام تقنيات التصوير بالرنين المغناطيسي أن الزمن يختبر في الدماغ كعملية ديناميكية تعتمد على التسلسل الزمني للأحداث، وليس ككيان ثابت. الإنسان يدرك الحاضر فقط بعد تجاوزه في تأخير زمني بسيط، مما يبرز أن الحاضر ليس سوى ذكرى للدماغ. أثبتت أبحاث مثل دراسات بنجامين ليبت
أن إدراك الحاضر يتم بفارق ميلي ثانية عن حدوثه فعلياً، مما يعني أن الحاضر الذي ندركه دائماً في حالة تأخير بسيط. يقول الفيلسوف الفرنسي هنري بيرغسون: الزمن الحقيقي لا يمكن فهمه بالقياسات الرياضية، بل عبر التجربة الذاتية المباشرة. الدماغ يسترجع التجارب السابقة عبر عملية معقدة تشرك الذكريات الحسية والعاطفية. فحسب العالم النفسي دانيال كانيمان، الماضي ليس ما حدث فعلياً، بل ما نتذكره عنه. المستقبل في العقل الإنساني ليس مجرد فراغ، بل هو مجال للإسقاطات العقلية والأحلام. التنبؤات المستقبلية تعكس قدرة الدماغ على محاكاة سيناريوهات محتملة استناداً إلى تجارب سابقة. يؤكد الفيلسوف هنري بيرغسون: الزمن الذي نقيسه بالساعات لا يشبه الزمن الذي نعيشه في أعماقنا. إدراك الزمن ليس تجربة ثابتة، بل هو مزيج معقد من العمليات العقلية والعاطفية. نحن نحيا في ماض نذكره، ومستقبل نتمناه، وحاضر نعيشه كلحظة عابرة. هذا الفهم المتعدد الأبعاد للزمن يفتح آفاقاً للتأمل في طبيعة الوجود الإنساني. هل نحن حقاً أسرى للزمن؟ أم أننا نخلق الزمن من خلال وعينا وتجربتنا الذاتية؟ الزمن فيزيائياً يتمتع بخصائص ثابتة، لكن إدراكنا له كأفراد يخضع لتأثيرات معقدة ومتشعبة تتعلق بحالتنا العقلية والذهنية. الوعي البشري ليس مجرد مرآة تعكس الزمن، بل هو أداة تعيد تشكيله وفقاً للظروف النفسية، العاطفية وحتى الروحية. كيف يمكن للوعي أن يؤثر على تجربة الزمن؟ ولماذا نشعر بأن الوقت يمر بسرعة في لحظات الفرح وببطء في أوقات الملل أو الألم؟ إدراكنا للزمن ليس دائماً ثابتاً، يمكن أن يتسارع أو يتباطأ بناءً على حالتنا الذهنية. على سبيل المثال، تأثير الحالات العاطفية على إدراك الزمن. عند الانخراط في أنشطة مثيرة أو ممتعة، يبدو أن الزمن يمر بسرعة. أظهرت دراسات في علم النفس أن الدماغ يركز على المهمة الممتعة، مما يقلل من وعي الفرد بتدفق الزمن. في المقابل، في حالات الملل أو الانتظار الطويل، يصبح الدماغ أكثر تركيزاً على مرور الوقت، مما يجعله يبدو بطيئاً. هذه الظاهرة تعرف بإدراك الوقت الظاهري. الذكريات ليست مجرد تخزين للزمن الماضي، بل هي إعادة بناء متواصلة تشكل الحاضر وتؤثر على كيفية إدراكنا للمستقبل. في كتابه الشعور بما يحدث، يقول طبيب الأمراض العصبية السلوكية وعلم الأعصاب البرتغالي أنطونيو داماسيو: الوعي ليس مجرد استحضار للماضي، بل هو عملية سرد ذاتية تعيد ترتيب الأحداث وتجعلها ذات معنى زمني. الذكريات المرتبطة بعواطف قوية، سعادة أو صدمة، تظل أكثر وضوحاً، مما يجعل الزمن الذي يحتويها يبدو أطول وأغنى بالتجارب. في حالات التأمل العميق، قد يشعر الفرد بأنه خارج الزمن. الدماغ في هذه الحالة يقلل من وعيه بالزمن الخارجي، مما يخلق إحساساً بالخلود أو الحاضر المطلق. الأفراد الذين مروا بتجارب قريبة من الموت
غالباً ما يصفون إحساساً بتباطؤ الزمن أو حتى انعدامه تماماً. هذه الحالات ترتبط بزيادة نشاط الدماغ في المناطق المرتبطة بالذاكرة والإدراك الذاتي مثل القشرة الجبهية. يقول الفيلسوف الألماني مارتن هايدغر: الزمن ليس مجرد تسلسل للحظات، بل هو وجودنا ذاته الذي يتمحور حول الماضي والحاضر والمستقبل. في الفيزياء الكمومية، الزمن قد لا يكون خاصية أساسية للكون، بل نتيجة لتفاعلات معقدة بين الجسيمات الدقيقة. العالم الفيزيائي كارلو روفيلي يقترح في نظريته أن الزمن ليس شيئاً ثابتاً أو مستقلاً، بل يظهر كظاهرة ناشئة من العلاقات بين الأشياء على المستوى دون الذري. بمعنى آخر، الزمن الذي نعرفه قد يكون مجرد إدراك ناتج عن الطريقة التي يتفاعل بها الكون على المستوى الكمومي. هذا يقودنا إلى فكرة أن الوعي البشري قد يكون مرتبطاً بهذا الزمن الناشئ، حيث يدرك الإنسان الزمن كعملية معقدة لا يمكن قياسها أو تفسيرها بالطريقة التقليدية، بل عبر تفاعلات ميكانيكية عميقة. إذا صحت هذه الفرضية، فإن إدراكنا للزمن قد يكون مجرد وهم عقلي يعتمد على الطريقة التي نعيش بها ونختبر العالم من حولنا. إذا كان الزمن يمر بحسب طبيعة وعي الإنسان، فما علاقة هذا بالموت؟ هل يعني الموت نهاية للزمن؟ أم أن الوعي هو مجرد تفسير للزمن ويمثل وسيلة للإنسان لفهم الوجود؟ قد يكون الموت نقطة فارقة حيث يتوقف الوعي، لكن هذا لا يعني أن الزمن نفسه يتوقف. بعض العلماء والفلاسفة يرون أن الزمن لا ينتهي، ولكن فقط إدراكه يتوقف، مما يفتح الباب لفهم جديد لعلاقة الوعي والزمن بعد الحياة. في الفلسفة الروحية ينظر إلى الموت كنقطة انتقال لا تعني بالضرورة نهاية الوجود أو الزمن. تقترح هذه الثقافات الروحية أن الروح قد تستمر في تجربة نوع مختلف من الزمن يتجاوز الزمن المادي. يقول الفيلسوف البريطاني آلان واتس: الموت ليس هو النهاية، بل نقطة تحول في تجربة الوعي. قد نتخطى الزمن الذي نعرفه، لكننا لا نخرج من النظام الكوني. الزمن والوعي يشكلان معاً علاقة معقدة، فبينما يمر الزمن بشكل ثابت من منظور فيزيائي، فإننا نحن البشر نختبره بشكل مختلف تماماً. الزمن ليس مجرد لحظات متتالية، بل هو تجربة شعورية وعقلية تتفاعل مع إدراكنا. بين الفلسفة والفيزياء وبين التجارب الشخصية والعلمية، يبقى الزمن واحداً من أعظم الألغاز التي تحيط بالوجود البشري. شكراً لمتابعتكم، ويسعدنا إعجابكم بالشريط، وتعليقكم يحفزنا، ويشرفنا اشتراككم في القناة. مجلة الثقافة والفنون، روابط.